نخدم بها T45. ديري T55 تبدل الوصفة. هذه نقدر نديرها، تعرفوها اللي نديروها مقطعات حنايا، كيفاش نقولوا لها مقطعات عندنا في بسكرة. تجي مرقه الصوص نتاعها تجي حارة وحامضه كما نقولوا، حارة surtout. ومن بعد اللحوله هذه تجي جاريه، تجي كما نقولوا حنا مقارونه، تجي جارية. هذه هاني نشريها تاع باش نديرها شربه مفوره، كيفاش نقولوا شربه مفوره في تونس؟ المهم شربه مفوره هذه باش نفورها. ما شفتش حوايج بزاف، شفت اللوبيا، الجبنة. تشوفوا هذا الحوت يجي magnifique، عندهم ديما ديما يحطوه هذا الوقت. ما جبتش بزاف حوايج الحق. جبت هذه شي ساعة ساعه، par exemple كي ندير البيتزا وما عينيش باش ندير الطماطم نتاعي، ولا ما عنديش ساعات الطماطم الحب، donc نرحي هذه ونداويها كما نقول حنا، ندير لها les épices، تجي magnifique، هذه تجي تهبل تهبل. donc الحمص ما زلت ما شريتش الاخر، جبت donc ال bocal.